سلام زوينات ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم فاتين بيوتي. الا كان هذا اول فيديو كتشوفي ليا في لاشين، ما تنسايش تخلي لايك وتخلي اشتراك، وما تنسايش اختي عافاك ما تنسايش انك تفعلي زر الجرس باش اي حاجه درتها توصلك انت الاولى ان شاء الله. اليوم البنات غادي نعطيكم اعشاب رائعه البنات في الوقايه البنات من هاد النزلات اللي ولينا كنشوفوهم دابا. الناس كاملين كاين اللي بدا كيفقد الشم، كاين اللي فجاه حتى يعني بدا كيجيو شي اعراض شك فيهم بانهم هما كورونا. فالبنات اليوم غادي نعطيكم واحد الاعشاب اللي زوينين البنات، اعشاب طبيعيين وصحيين كانوا كيستعملوهم من الزمان البنات للمعالجه ديال هاد نزلات البرد اللي كيجيو، ولا اي مثلا نوع ديال الحمى، ولا اي هذوك الاعراض اللي كيخلعونا. فالبنات راه الحل بين يدينا وحل طبيعي ان شاء الله، ويعني غادي يجيب الله الشفاء بهاد الاعشاب هادو ان شاء الله. فالبنات اول عشبه اللي غادي نبدا بها هي البابونج البنات. كيف ما كتشوفوا ها هو قرب اكثر للكاميرا، كيكون فحال شي وريدات. البابونج البنات عنده فوائد رائعه البنات، كيرخي وفي نفس الوقت البنات يعني كيحمي الجسم من كاع دوك الامراض، كيحمي الجسم يعني من نزلات البرد اللي قد تجيه، هذاك السعال المزمن يعني كيخوي الصدر. الا كان عندك صدرك عامر يعني الكحبه وهذه، فراه رائع البنات ومطهر مطهر مطهر البنات يعني الجهاز التنفسي ديالنا باكمله. البابونجا البنات كانوا كيستعملوه الناس شحال هادي، كانوا كيشربوه يعني باش انهم كيطرخاو، يعني بحال يعني اللفه ديالو بحال الشكل ديال اللويزه كترخي في الليل. ولكن البنات راه حتى هو رائع قلبوا عليه مزيان، راه رائع البنات. يعني تقدري تاخذي غير درهم من عند العطار تبقاي تستعملي كل مره، يعني غير كميشه صغيره شي حبيبات صغيورين معلمه. رائع البنات، وكيحيد يعني كاع هادوك يعني كيبقاو عندك بحال كما قلت لكم كيكون الصدر ديالك عامر بالكحه، ولا يعني كتجيك هذيك الكحه الناشفه. فالبنات راه رائع، ويعني مزيان حتى تستنشقوه، يعني ديروه غير في بخار. راه رائع البنات، حل يعني دوك الجيوب الانفيه اللي كيكونوا مختنقه. فالبنات راه رائع وننصحكم انكم تاخذوه، يعني راه الفوائد ديالو رائعه. كيفاش نجيو دابا كيفاش الطريقه ديال الاستعمال؟ عادي غادي تحطيه يعني تكوني غير غاسلاه البنات، غسلوه مزيان باش ما تبقاش فيه حتى حاجه، وغادي تكبي عليه الماء سخون، الماء طايب بحال هكذا. والبنات واحد الحاجه انا هنا غير نسيت، ما نسيتش الغطاء ديال الكاس. غطيو هاد الاعشاب هادو كيف ما كتشوفوا راه كيطلع البخار، غطيو باش هاد البخار اللي كيطلع لينا يعاود يرجع للمشروب ونستافدوا منه اكثر. اما الا كنتي بغيتي يعني غير ديري غير البخار ديالو انك تستنشقيه، فغادي ديريه يعني في شي حاجه تكون كبيره، شي برمه ولا شي كاسرول تكون كبيره، وغادي يعني ديري على راسك فوطه وغادي تستنشقيه مزيان البنات. راه رائع البنات، صدقوني راه مجرب ورائع. انا شخصيا كنت كنستعملو شحال هادي يعني واخا قبل الكورونا، ملي كان يعني كيضربني البرد فجاه حتى كيضربني البرد كيتسدوا ليا نيوفي صافي ما كنبقاش الشم كيمشي. فالبنات راه رائع وننصحكم انكم ديروه. تاني عشبه اللي عندنا اللي غادي نديرو هي السالميه البنات. رائعه السالميه البنات، كانوا كيخدموا بها الشعوب يعني القديمه البنات، بحال الشعب المايا وهذوك اللي كانوا يعني في امريكا شحال هادي، كانوا الاوائل تما كانوا كيستعملوها البنات لتطهير الجو. تطهير البنات تطهير. رجعوا الفيديو راني حاطه فيديو على اعشاب لان نبخروا بها المنزل، ويعني كتحيد يعني كاع الا كاين شي فيروسات ولا شي ميكروبات. رجعوا الفيديو راه غادي نحطه لكم فوق وغنخليه لكم حتى في الديسكريبسيون لتحت. السالميه البنات راه رائعه. كيف ما في هذاك الفيديو قلت لكم تقدروا تحرقوها، هنا البنات تقدروا تشربوها وتا هي تستنشقوا البخار ديالها، والبنه ديالها راه زوينه. الا كاينين شي ناس اللي ما كيقدوش على السالميه بوحدها، تقدري ديري معاها النعناع، قدي دوزي معاها النعناع. انا كتعجبني شخصيا بالنعناع، ما كنقدش عليها بوحدها، ولكن راه غير بوحدها رائعه البنات. كيف ما قلت لكم البخار ديالها راه رائع، تقدري تستنشقيه يعني وكيعطي نتائج في الحين البنات. السلميه زوينه ومضاده يعني للفيروسات ومضاده للميكروبات، ويعني كتنقي لينا الجهاز التنفسي ديالنا. حتى هي كيف ما العاده غادي ديري عليها الماء سخون وغادي تغطي الغطاء البنات. لا كنتو غتشربوا هاد الاعشاب خصهم ضروري انك يعني تغطيها بشي حاجه، خصك ضروري انك تغطي هاد الاعشاب بغطاء ضروري جدا. ندوزو البنات العشبه الثانيه، وهو ماشي عشبه، غادي نهضروا على القرفه. هذه البنات خديت القرفه عواد. علاش ما خديتش القرفه العاديه وخديت القرفه عواد؟ القرفه عواد البنات
راها صحيه وزوينه والفوائد ديالها باقين فيها، ماشي بحال البنات القرفه المطحونه. القرفه المطحونه كتطحن، هذوك الفوائد ديالها كيطيروا مع الهواء ما كيبقاوش. وخصوصا البنات اننا يعني راه عارفين الغش وهذا، فكتلقايها يعني كتكون لونها كيبان لك لونها زوين، كيكونوا ميلونجين معاها الصباغه ولا شي ملون اصطناعي. فالبنات ننصحكم بهذه عواد. بالنسبه يعني الا حسيتوا بشي اعراض ماشي هي هذيك، يعني التنفس، ضيق في التنفس، كتحسي بنيوفك مسدودين وبغيتي تخدمي بالقرفه، القرفه خديها عواد. نصيحه البنات خذوها العواد، العواد راه هي اللي كتنفع مطهره البنات. القرفه تقدروا تشربوها، كاين شي ناس يعني عندهم الضغط يتفاداوها من الاحسن. عندك الضغط السكر بحال هكذا، عندك الضغط ولا السكر يعني الضغط ولا السكري، تفاديها في مره بلا ما تقربي ليها. ولكن تقدي انك تبخري بها الدار، اي انك يعني ماشي تشعلي فيها العافيه، غادي يعني غتعطيك غير ريحه ديال الشواط. غادي ديريها يعني في شي كاسرول وتخليها يعني تغلى وسط اي بيت، يعني بيت بيت، ولا تخليها تغلى وسط الدار ويعني تبخري بها المنزل كامل. بالنسبه للبنات اللي قدوا يشربوها وما عندهمش منها شي مشكل وما عندهمش شي حساسيه، يقدوا يتناولوها عادي كيف ما غادي نكب عليها الماء عادي جدا. انا شخصيا كتعجبني وما عنديش معاها يعني شي مشكل فكنشربها. لا كان عندكم الضغط البنات نعاود نقولها تفاداوها في مره. فالبنات وصلت للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى البنات انكم ديروا لايك الفيديو، تبارطاجيوه مع الناس. هاد الاعشاب البنات راهم زوينين ومطهرين وكيعطيو نتيجه. ولا جاتكم شي اعراض يعني درتوا هادشي كامل وما قضى والو، اتجهوا البنات للسبيطار، شوفوا شنو عندكم هكذا البنات باش ما تبقاوش يعني كمتبعين يعني غير شي حاجه وما تلاحظوش الفرق. فالبنات توجهوا للسبيطار ولا سيروا عند الدكتور، راه احسن حاجه البنات. ونتمنى انكم تبقاو في صحه جيده ان شاء الله، وحضروا راسكم وديروا الكمامات ديالكم. وما تنساوش البنات، ما تنساوش ان المرض كاين، المرض باقي البنات. راه هاد الاعداد اللي ولينا كنشوفوا راه ما شاء الله المرض راه باقي. حضروا راسكم، ديروا كماماتكم يعني، وعقموا البنات. ماشي يعني اي واحد تسلموا عليه، اي واحد يعني تقربوا ليه، ردوا بالكم البنات. يعني الوقايه خير من العلاج، ردوا بالكم. وجيت نهايه ديال الفيديو، نتمنى نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.